ابو عرب صار بالحاره اكيد. شو؟ اي والله. مالك فوتي لهون على الحاره، لا انت ولا اللي معك. اسمع يا ابو ضاي، لا انت ولا ادخن واحد بهالحاره يمنعني من الفوت على بيتي. الي تضيع ما تلتقي. إلى زمان القمر ما بان يا ابو عرب. شايفك عنا بالحاره خير. بدي فوت على بيتي، بتمنعني عقيد؟ مو انا اللي بمنعك، معاملتك لاهل الحاره اللي صار لك بيت فيها هي اللي بتمنع. على كل الاحوال الايام بيناتنا. وهلا شو بدك ابو عرب؟ بدي فوت على بيتي، وبدك تبعت بعم مني واحد يدلني عليه، ما بعرفه. ابو العز امور خال، خذوا لابو عرب دلوا على بيت عمته لابو النار، وبطريقك دلوا على المضافه تبع الحاره كمان. لعيونك خالي شري. دستور. زين ما فعلت عقيد؟